السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لدي رسالة عاجلة. هذه الرسالة إلى فئات ثلاث: إلى كل المهتمين بالشأن السوداني، وهذه الرسالة لكل السودانيين، وهذه الرسالة مخصصة على وجه التحديد إلى أبناء قبيلة الزغاوة. أدعوكم لمشاهدة الفيديو وأنتظر تعليقاتكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. الأهل قبيلة الزغاوة على مستوى العالم، على مستوى ولايات السودان، الشيء الشائع التلا من كاس انه قبيلة الزغاوة يغادر خلال 72 ساعة، هذا الخبر عاري من الصحة، لا أساس له، بس فقط لدينا مشكلات عالجناه. أما هذا الخبر عاري من الصحة، شائعات ناس عندهم قضايا مقرضة داير يعالجوها. والسلام عليكم. بريبور سوكو على مستوى عالمي كيلاري لغا، سواء كان الولايات السودانية لريغا تري لريغا، خبر كويل كتي كيري بري كاسة خلال 24 72 ساعة كاسة كسرة بريكي كواي شيء وكل صبران دا كاغا لوكا بقى عندنا مواضيع كل تري تا على جدي لكيغا وهي بطرك تلورو كوا كوا يا جماعة بودو دا تو على جدي بدي أو غري سكو كواي شيء لطو العالم تماما حقيقة طول لطو وسي أغراض كده لقى على طول برضه سيروا كده يا جماعة أفهموا زي ده. شكرا لكم. أنت منو؟ أنا مبارك زكريا التوم، الرئيس هيئة الشورى لقبيلة الزغاوة بمحلة كاس. شكرا جزيلا. بارك الله فيك.